احسن علاج طبيعي لعلاج الكزيما والصدفيه والحكه وكاع الامراض الجلديه. انا عارف بلي كاين بزاف les produits كيطلعوا في الاشهارات انستغرام او فيسبوك، ولكن اليوم جبت لكم احسن دواء لجميع الامراض الجلديه، على راسهم الصدفيه والكزيما والحكه بين الاصابع وكل الامراض الجلديه، وكذلك التولال ومسمار الكيف والزوائد الجلدية والتآلي التناسليه. فيه جوج ديال les produits، gel soin كتغسل بها او كديرها قبل من الكريم بواحد المدة ديال ساعه، après بالليل كنديروا هذا الكريم كيقضي على مجموعة من الامراض الجلدية كما قلت لكم والحكه والكزيمه. من الاستعمالات الاولى، الاسبوع الاول غتحسوا بالتغيير. هذا ال produit هذا مضمون وطبيعي، ما عنده حتى شي اثار جانبيه، وراه باش مصايب مكونات طبيعية و sans parfum، يعني ما فيش روائح، صالح لجميع انواع البشره، صالح للرجال والنساء على حد سواء، صالح للتآلي التناسلية الظاهرة بالنسبة للرجال والنساء على حد سواء. الطلب هذا المنتوج ما عليكم الا تواصلوا مع بروكزام او تملؤوا الاستمارة اللي كاينه في الاسفل او اتصلوا مباشرة على هذا الرقم.